يكون في ترند وما أعمله أنا وياكم مع بعض. شو هو الترند؟ كرات التمر. خليكم معي لنشوف كيف رح نجهزهم مع بعض. وهلا عنا هون، طبعا عنا هون كرات التمر اللي هو عجوة التمر، أنا عجنتها مع الماء زهر وعملتها طابات لأنه أسهل للتشكيل. وفي عندي هون هي الحباشات اللي بدنا نشتغل فيها، يلي عندي هون عندي الطحينة أنا حاطتها بالفريزر شوي، شايفين كيف حاطها بالفريزر لحتى تكون أسهل بالحشي. وعندي هون سمسم لحتى نحط التمر بالسمسم، وعندي هون فستق حلبي مبروش، وعندي جوز مقطع. هلا رح نشتغل فيهم كلياتهم مع بعض. طبعا كيف رح نشتغل؟ هلا أول شي بناخد طابة العجوة أو طابة التمر وبنعملها بهذا الشكل هيك، يعني بنعملها مثل حفرة جواتها، شايفين؟ شايفين كيف؟ شايفين كيف صارت؟ وهلا رح فرجيكم عن قرب أكتر. هلا رح نعمل وحدة بالجوز. الجوز أسهل طبعا لأنه الجوز متماسك، شايفين هيك؟ وهيك كرات التمر صاروا جاهزين. بتمنى تكونوا حبيتوا الطريقة وعجبتكم وحبيتوا الفيديو. لا تنسوا من الدعم، like، comment، share، اتركوا لي كومنتات حلوة. Bye.